نشارك معكم واحد حاجة سلبية فيا انا، وبغيتكم تنتوما تردوا علي تقولوا لي شنو، واش فعلا تنتوما بحالي ولا لا. انا النوع اللي متاح، او لا بالعامية ديالنا حنا كنقولوا disponible. disponible يعني تعيط لحمزة غيجاوبك، غتعيط لفلان ما غيجاوبكش، فهمتي؟ كاين واحد النوع اللي ما غيجاوبكش، ولكن حمزة متاح. علاش؟ في الماضي في اي وقت عيطتي ليه كيجاوبك، اي مشكل كان عندك كيحلو لك. بغيت طيارة كيريزيرفيها لك، كيدير لك الحجز، بغيتي عادي، بغيت نمشي هنا، بغيت نمشي هنا. رغم ان في وقتنا الحالي ديال 2024 سي جوجل اي حاجة قلتيها ليه كيجاوبك عادي. ما قدكش جوجل، كاين الذكاء الاصطناعي كديرو عندك في التليفون، كدوي معاه، تي كاع ما كتكتب ليه كاع، شوف فلان بغيت نمشي لروما وندوز لهنا وندوز لهنا، كيقول لك هو شحال ديال الفلوس غتخسر، الوقت، كلشي. لا، ما كيستعملوش هاد الناس، ولكن كيستعملوك انت. علاش؟ حيت انت كنتي متاح.